السلام عليكم البنات. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه ديال الكحه بالنسبه للدراري الصغار ابتداء من العام. كنحتاجوا لها معلقه ديال العسل الحر ومعلقه ديال الماء سخون. كناخذ العسل، هذا العسل الحر، كنزيدوا عليه معلقه ديال الماء السخون وكنخلطوه حتى كتولي بحال السيرو، وكنعطيوها الدراري 3 المرات في النهار. راه مزيانه كتحيد لهم كلشي الكحه وكلشي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتستعملوها.